Bonjour, bonjour, ça va mes amis, j'espère que tout le monde va bien, Inch'Allah. Alors, notre recette pour aujourd'hui, c'est des mini tartelettes au Nestlé et amandes. واش لازم منا في la recette تاع اليوم. شوفوا كيفاش يجوا دايرين، يجوا ما شاء الله très très bon. Vas-y نشوفوا واش لازم. Alors, الحاجة الأولى نديرو la margarine. درت 250 grammes de margarine. نزيدو معاها 2 cuillères de sucre glace. Elle est vraiment facile. C'est une pâte magique. Elle est bonne حتى ما تأمنوش، بزاف بنينة. نخلطوهم مليح حتى يولوا لنا كوم اون كريم. زدت لافاني. لافاني نتوما بغيتو تبغوا مغرف، تبغوا نص، تبغوا زوج، كيما تبغوا. انا درت 1 cuillère de vanille، 1 pincée de sel. و توجور راه يخلط، و سي با اوبليجي ديروه في البيتران، تقدروا ديروه في بيديكم، تقدروا ديروه فوي، تقدروا ديروه باتور، مي دو بريفيرونس الا عندكم ان باتور ديروه بلو باتور باسكو يطلع لكم مليح. زدت حبه بيض كومبلي كاع كيما راهي. زدت ان جون دوف، ديروا غير حبه مور حبه. زدت حبه بيض، درت حبه بيض ابخي زدت ان جون دوف حتى اللي تخلط. نزيدو نخلطو سيتو، فيه غير حبه بيض و ان جون دوف. نخلطو كلشي مليح. نديرو نص ساشي تاع لوفور شيميك، خميره الحلوى، غير نص ساشي مع لا فارين بيان سور. ودرت اون بوانيي تاع كاكاوات اون بودر، كاوكاو بودر، كاوكاو غبره. طحنوه اون بوانيي، طحنوها وديروها مع في لاباط تجي بزاف بنينه، ولا فارين بيان سور على حساب اللي تلم لنا لاباط. لا لوفور دو بريفيرونس غربلوها مع انا ما غربلتهاش، درتها ديريكتومون كما عارفين مع القلق الواحد فوالا. هاد لا ريسيت ان شاء الله تعجبكم باسكو فريمون بنينه، ولا بات واش نقول لكم والله العظيم ريحتها سبقتها بلا ما تذوقيها، ديجا غير تشمي ريحتها لي بون. فوالا حليت لاباط تاعي توت سويت، خدمت بها توت سويت. درت دي بول، تبغوا تحلوها ديروا اون بات تحلوها ديروا تقطعوا بحاجه وديروا، تبغوا ديروا اون بول كيما انا، سي بلو فاسيل. فوالا تجي لاباط تجي سابلي، تجي لي بغي لاباط سابلي، هادي الي فريمون ان فري ديليس. نكملوا كاع لاباط تاعنا، نديروها في لي مول ونديروها طيب. بيان سور لو فور شعلته شويه من قبل على 180 دوغري وعسوه. انا نبغيها طايبه بزاف. انا كل واحد وكيفاش، كاين يبغي طايب جوغ جوست يدخلها الطياب سي بون. انا نبغيه فريمون طايب. انا البنه تاعي بور موا، انا البنه عندي في الكاطو كيجي فريمون طايب بزاف، وكل واحد وكيفاش. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not. فوالا ابخي اللي كملته ندخله في الفوغ يطيب، وهنايا خرجته من الفوغ. هذه هي لا كويسون انا اللي نبغيها، وينقلع فاسيلمون من لو مول، ينقلع فاسيلمون ما يلصق. ما درت له والو. ان كونساي بور المول، لي مول تاع لي تارتولات، لي باركات، هاد الصوالح كاع لي مول هادو ما تغسلوهمش. كي تشروهم ما تغسلوهمش. هذه هي النصيحه اللي نعطيها لكم. كي تغسلوهم توت سويت مسحوهم تري بيان بحاجه بكتانه نقيه، مسحوهم غايه، مسحوهم مليح، وزيدوا فوتوا مع بهم، فوتوا عليهم سوبالا ودسوهم. فوالا رحت حليت وحده نيسلي كراميل. تبغوا تخدموها في الدار، مولف نخدمها انا في الدار نورمال، جيتني لا ميم شوز كيما تاع برا. خدمتها غير بسباتول، جوغ جريتها شويه، وراني نزيد في لي زاموند اون بودر. وانتوما لكم الخيار، تبغوا ديروا بالكاوكاو، تبغوا ديروا بحلوه الترك، تبغوا ديروا باللي بغيتو.
انا هادو سي دي زاموند اون بودغ، راني نزيد حتى اللي نتحصل على لا تيكستور اللي نسحقها. اي فوالا، درك نبدا نعمر في لي باركات تاوعي، في لي ميني تارتلات باردون. عمرتهم بهذيك لا فارس وندير لهم لي زامون ديفيلي من الفوق. فوالا ودرت لهم فروي كونفي في الوسط. هذا كاري ان اوتر مول، درت 3 مول وهذا لو ترويزيام مول. اي فوالا، هذه هي النتيجه الاخيره كيفاش يجي الكاتو تاعنا. il est tellement facile، بنين غابيد، غابيد حتى الماكاش ديرو فيه رمشه من العين. وزيد اون بلوس دو سا تري تري بون اي فاسيل، اللي يعرفوا اللي ما يعرفوش. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. الى عجبتكم ما تنسوش ديروا جيم وديروا ابوني، والى فيديو اخر. باي باي.